هذا تكريتي. سبوا تكريتي، سبوا ام تكريتي. ليش؟ ما ادري. هو على انا فكرة هو أسامة. انا اقدر احكي يعني؟ ماهر تسمح لي احكي حتى لو اطلع من ال squad، تسمح لي احكي لو لا؟ احكي. شوف قسما بالله، قسما بالله ثلاثة بالمنطقة ما يعرفوكم، قضيتوها تنزلون stream snipe على العالم وعلى الناس ال streamer يلي الله وفقها وصرتوا اوادم، الرجال عنده رزقه، صار لنا 5 ساعات بدنا نلعب ببجي على مود نجيب لنا 100 دولار 200 دولار، تجي انت اللي تخربه ليش؟ يعني اقنعني واقنعك، عندك صفحة على الفيسبوك، عندك صفحة على التيك توك، اختك. لا إيه إيه لا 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 إيه أوب. لا لا والله يا اخي لا. من غير تطعيم يا تكريتي. والله يا اخي ايش دخل ام ال squad؟ يطلع ال squad ولا تفوت بال squad؟ لا تطعم على البث يا اخي ماشي، بس لا تطعم على البث. هذول الناس، هذول الناس ابو محمود ملينا نحكي يا اخي على الفاضي، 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 على الفاضي. يا اخي على الفاضي، يا اخي على الفاضي، يا اخي على الفاضي، على الفاضي، على الفاضي، صفحتك ما بدك على الفاضي، على الفاضي. ابوكم لا ابو حتى الصفحات، لا ابو حتى الفيسبوك. يعني والله حق ما هو يعني انت التيك توك يا اخي أول ماشي، شيء طب انا ما خسران بنستفيد تحدي منه. والله مخنوق، لهون واصله معي، شو اسوي؟ عمري طيب ماهر، شو اعمل؟ مثلك مثلنا نحن، انت عم تلعب وتتعب ونحن عم نلعب عمري طيب ماشي، طيب نحن انا عم مخنوق نسترزق من هاي مخنوق، شو اعمل؟ الشغلة. بس شو ونحن بايدي عم اعمل؟ قل لي نسترزق قل لي من شو هاي بايدي الشغلة. اعمل؟ ما كنت قل. أنا ولا حلو تكريت حلو ولا طيب كريستيانو حلو ولا أوسم اعطيني ولا حل. لا لا لا، لا تقول لي نحكي معهم بالكويس بالعاطل، لا، اعطيني بس حل. حتى يعني لا في حل؟ صح معك حق. لا ما في حل يا ولا بالعاطل قلبي. بيفهموا يا عمري يا ما أخي طب في ليه؟ حال يا اخي، ما في حال، ما في حال. محمود انا فهمت منهم ال stream snipe بقول لك اذا بتسب علي عادي ببقى مسجل صوت، مش يعني خلاص هيك هيك هم عندهم قناعه. شو يا عمري بتسب، شو ما في بتغلط. حل، ما في حل. بقول لك انا مش مهتم، بقول لك انا من ورا بيناتهم واحد الشاشه. يسب على الثاني، ما بيناتهم واحد يسب على الثاني، ايش بيك؟ بقول له طب انت عندك انت صاحبك، لما انت وصاحبك مع بعض تسمع المسبع اختك، فيش عندك حاله تروح يا زلمه؟ فيش عندك غيره؟ يا اخي فيش صلي على عندك النبي.